أنا المعالج الفيزيائي عبد الله هلوش حمد من سكان الدرباسية، طبعا دارس علاج فيزيائي. فتحت بالدرباسية هون، جبت اشتريت أجهزة وفتحت بالدرباسية. طبعا الدرباسية ما فيها علاج فيزيائي وما فيها أجهزة علاج فيزيائي. اشتريت أجهزة الحمد لله وجهزت المركز. المركز فيه شوي نقص بالأجهزة الرياضية، بس شوي شوي بنكملها، لأنه الأجهزة هدول تبع العلاج الفيزيائي يعني غاليين كتير. يعني الحمد لله، الله وفقني والله يعطي العافية لأخواني كمان ما قصروا معي، يعني ساعدوني كتير مشان أفتح العلاج الفيزيائي، مركز العلاج الفيزيائي. طبعا فتحت مركز علاج فيزيائي سميته مركز جناه. هون بالعلاج الفيزيائي أكثر شيء فتحت بالدرباسية، يعني في حالات كثير من الدرباسية بدها علاج فيزيائي وعم تروح يا على الحسكة يا على القامشلي. صراحة دربت شيء براس العين وشيء بالحسكة، لا عندي خبرة كافية. أشتغل كافة الحالات، من سواء من ال disc، من المناقير، أذيات رياضية، أذيات دماغية، شلل، خزل شقي، هذا كله نشتغله. طبعا في اللقوة الكامل، كل شيء حالات بدها علاج فيزيائي فينا نشتغلها. في عندنا أجهزة، في عندنا طاقة، في عندنا خبرات لنشتغلها. وفي إذا في أي مثلا أي حالات بالدرباسية، مثلا أي شغلة شيء كمان، يعني حتى يعني العلاج الفيزيائي كمان مو كله مصاري، يعني حتى يلي ما عنده مصاري وبده مثلا علاج فيزيائي كمان أهلا وسهلا، كلنا قرايب وكلنا جيران وكلنا أحباب. إن شاء الله ما نقصر مع حدا، ويعطيكم ألف عافية. وبالآخر أوجه الشكر لراديو الدرباسية، الله يعطيهم العافية ما قصروا ومشكورين كتير.